قضنا لينا وما حد يعربد علينا، وهدي بحبوحه بجارح بدي اعدي. شيل كازوز بارد دخيل النانا وعجانة. لا شكلها استفتاحية مباركة، كله شغال ماكولك على بعضه. بس عندي سؤالين، مين بتابع هدول ويلي بتابعهم ايش بيحس؟ يعني رح يجي شعور طاقة ومرجلة وتدب فيه النخوة ويروح يضرب اولاد الحارة كلهم ولا ايه؟ والسؤال الثاني، هن وعم يصوروا هالمقاطع ايش بحسوا؟ بايش بكونوا عم يفكروا؟ في ايه؟ Really, nigga? يعني تفضل، حتى هذا المقطع اشفقته بالنسبة للمشاهد، المشاهد رح يقول wow كيف بتعرفوا تشوبروا هيك؟ انت شوف لي الصورة ورا، بتذكرني بفوتوشوب الهنود، هيك بحط حاله محل القمر وطريق كله ورد مع شوية عصافير وقوس قزح، بس حلو المهم انه طلعوا الشباب يعرفوا يسبحوا.